ज़दावत के काम दशिया बंगश इलाके मशहूर और मारूफ मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम कारी फैज़ मोहम्मद सेक्टा सागात राशि और दती पाक में फिर आगाज तिलावत कलाम पाक न होगी और तिलावत कलाम पाक न बाद मदरसे तुलबा सरा दुआए इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम कारी फैज़ मोहम्मद से दुरूद भेजो मोहम्मद वाले मोहम्मद मांदे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم صدق الله العلي العظيم. جزاك الله. دعاء نوزمان السلام دعاء اللهم صل على محمد
وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله